Hello. بسم الله ما شاء الله. Hello. ربنا يكتبها لك ويكتبها لنا. رجعت نصحت، انا ضعفت ورجعت نصحت. يا سلام على الوش اللي شايل جمال رباني ده، اما يتلف الطرحة من صنع ايديا. خليني من زمان مش طالعه علي، الصبح طلعت. حط نقطة بس. لازم نهز الورد لنفتح زراره. رفيقين نحن إلى أن ينام القمر. بس أنه جاد ما تنصح، بدلها حلوة. ليك قد بتحمل. اي خدودي، اي ماما. والقصد؟ القصد واضح. شو عم تكتبوا؟ اللهم اني رمضان كريم يا حاج، كله بما يرضي الله. عملت شعراتي، عملت لها شعراتي. شعرها ولا خدودها ولا عيونها حلوة حلوة. ما قدرت أحدد شو أحلى شي فيها.